في آخر أخبار الرجاء الرياضي والوداد الرياضي، مهم نبداو بالرجاء. الرجاء الرياضي عند مباراة اليوم أمام الترجي على الساعة 4:30 زوالا. مهم هاد الماتش غادي تلعب الرجاء بفريق الأمل فقط، حيت الفريق الأول عنده الماتش نهار الخميس الجاي، لهذا الرجاء غادي تلعب بالأمل، ولكن المدرب غادي يكون هو زيمباور. زيمباور هو اللي غادي يدرب الأمل ديال الرجاء، وغادي يلعب مباراة ودية أمام الترجي اللي غادي تكون منقولة في التطبيق ديال الترجي، ولكن كاين بزاف القنوات غادي ينقلوها في اليوتيوب بحال تعيش الرجاء لايف. المهم نتمناو تمشيو تفرجوا تما عند رجاوي. المهم هذا هو اللي كاين. بالنسبة للوداد الرياضي، العقوبة ديال بنزرتي، حيت الماتش اللي داز أمام المغرب الفاسي خدا بطاقة حمراء، وهذا الماتش اليوم ديال الجولة 16 ما غاديش يلعب أمام الفتح الرباطي، ما غاديش يكون في مقعد البدلاء. هذا هو اللي كاين في آخر أخبار الرجاء والوداد الرياضيين. المهم نتمناو ديروا لنا j'aime وتبقاو متفاعلين معنا كيف ما ديما، وشكرا لكم.